انا مش عارف شو بدي اعمل بحياتي، انا مش فاهم ليش بصير معي زي هيك. والله لو اني ماكل مال اليتيم ما صار معي هذا الحكي. راتبي نفسي يرجع يكفيني اسبوع، هسه ساعه ما بكفيني. اجار الدار، مصاريف المدرسه، خراب السياره، ديون ابوي وخوازيقه اللي قاعد بسدها ولسه مش ملحق اسد خوازيقي، غرف البيت اللي كلها مضويه ما حدش مستخدم الغرف، استشوار شغال ومرمي، استريتر شغال ومرمي، شاشه بتنطفاش، مكيف. انا مقايل لكم المكيف اكسسوار بهالدار ما حدش يستخدمه. كل هذا بصير معي مش عارف ليش، غير فواتير المي والكهرباء اللي هيك صار عندي ملفات مصفطه، فواتير المي والكهرباء مش عارف اسدهم. ليش هيك بصير انا مش عارف. مش ملحق مصاريف، اقسم بالله ما انا ملحق مصاريف. نني نني يلا نني على صوتي وانا بغني.